أهلا بكم من جديد. ما زلنا مع قضايا التعليم في أراضي 48 ومعي مدير جمعية مسار مركز للتربية الأستاذ إبراهيم أبو الهيجة. أهلا بك. أهلا وسهلا فيك. أهلا فيكم. فكرة مسار، جمعية مسار، كيف ولدت ومن يشرف عليها؟ بحدود ال 96 طبعا كان في مجموعة 7 أشخاص اللي هن ناشطين اجتماعيين، 5 منهم كان عندهم أولاد اللي هن بجيل 3 سنين ونص، وكان لنا مقلق أولادنا وين بده يروحوا يتعلموا، واحنا كنا واعيين انه في توجه في العالم وفي نقد لجهاز التربيه والتعليم بشكل عام، وكان في قرار انه المدارس الموجوده اليوم حوالينا هي مدارس غير ملائمه، وقررنا انه احنا نبلش نفحص اقامه مدرسه من نوع اخر. وكان عندنا النموذج انه في العالم في كثير ناس اللي هن شافوا انه الجهاز التربيه والتعليم هو غير ملائم وبيقدروا يقيموا مدارس، فاحنا كنا كمان قادرين انه نقيم مدرسه رغم كل الظروف. فمن هون بلشت انه بالاساس عمليا انه في عندنا اولاد، وثانيا انه المجموعه هي كانت ناشطه اجتماعيه اللي بهمها تقيم شيء جديد في هذا المجتمع. ولكن ما هو الاختلاف الجذري الذي طرحتموه في المدرسه؟ التغيير الاجتماعي اللي بنطمح له هو عمليا انه يكون في عندنا انسان في مجتمع اللي هو قادر انه يفهم او عايش او تربى في محل اللي هو فيه تعدديه وفيه احترام للاختلاف. وانا باعتقادي رغم انه اليوم بالعالم بيحكوا انه على القليله في العالم الغربي بيحكوا انه في تعدديه، في اعتقادي التعدديه هي مش عميقه ومش جذريه، ونابعه من كيف مبنى جهاز التربيه والتعليم، في انه انت في عندك حقائق، في عندك مصنع، هذا هو اللي لازم تعرفه، هذا هو الصح، والطالب بيربى كل وقت في خلال 18 سنه بدون ما يناقش حتى قضايا أو أزمات بمر فيها. إذا التعددية والاختلاف هم قيم أساسية في المدرسة. كمان قيمة أخرى اللي هي العلاقات الإنسانية اللي بتربط المدرسة، فإحنا في هاي المدرسة وفي كل فكر التربوي عندنا العلاقات الإنسانية وإدارة العلاقات الإنسانية هي في جوهر العمل التربوي ومش في عملية نقل المعرفة. يعني بهمنا كتير العلاقات الإنسانية الأولية والتعلم من خلالها ومن خلال انك انت مختلف وعم تلتقي مع ناس ثانيين. بفكر هذا بنتج عنه باعتقادي القضايا الاخرى اللي احنا بنحكي عنها. يعني اذا انا بدي الخص هذا الموضوع، احنا ما بنآمن انه القيمه هي تعلم. نعم. القيمه لا تعلم، القيمه بعيش فيها الانسان. يعني اذا انت بتعيشي في بيئه فيها تعدديه بمعنى انه في احترام للمختلف والاختلاف، بصير في عمليه تذويق لهي القيمه. اذا انت بتعيشي في محل اللي فيه المبنى التنظيمي مش هرمي، يعني مش قاعد على راس الهرم شخص، اذا بتعيش اللي هو بدير كل شيء، وانما هو بتشوف انت كل الوقت بتعيشي في محل اللي الناس بتشتغل مع بعض، الناس تتفاعل مع بعض. ونفس الشيء المعلم، إذا المعلم دوره هو بدير العلاقات وجزء من هاي العلاقات، عمليا أنت عم بتعلم الولد أو بذوت الولد قيمة معينة ما بتعلمها، ما بنحكي عنها في كتب التاريخ ولا في المنهاج. والتحديات، ما هي أبرز التحديات التي واجهتموها؟ التحديات واضح أنه جهاز التربية والتعليم اليوم في العالم كله هو جهاز تربية وتعليم مركزي جدا، بمعنى تسيطر عليه الحكومات بواسطة وزارات التربية والتعليم، وتسيطر على المنهاج وتسيطر على المعرفة اللي انت لازم تكونيها. ففي عملية إفراز مجتمع من نوع معين. لسه لما بتيجي انت على دولة إسرائيل لسه في هنا كمان بعد أقوى، لأنه أنت هاي الدولة بتعامل مع مجتمعنا كمجتمع اللي هو يمكن في أحسن الأحوال مش لازم يكون هو عالي. فنظام التربية والتعليم يمكن أنا بصيغه شوي بشكل حاد، هو مسيطر، هو جهاز تربية وتعليم للرجل الأبيض، في حالة إسرائيل للأشكنازي اليهودي. فالمعرفة والهوية تاعتك والتفاعل مع هويتك هو مش موجود. ورغم انه في مرات وعي انه يجب انه يدخل
بس ما زال جهاز التربية والتعليم هو كتير مركزي، هو كتير ما بعطي مجال للمجتمعات المحلية تنمى وتكون هي. فهذا أكبر تحدي. وإحنا اليوم بمحادثات مع الوزارة، يعني اقتراح مسار جمعية مسار للتربية والتعليم هو فك أو تفكيك المركزية وإعطاء حقوق للمدارس وتوسيع قدراتها في أنه تكون إيش هي، يعني مجتمعها اللي هو الأهل، الأولاد، المعلمين والإدارة والمجتمع المدني شاركين في كيف أنت بتصيغي مفهوم التربية والتعليم. اليوم وبعد 18 عام من إنشاء مسار، ما هي العبر المستقاة من هذه التجربة؟ كل ما أنا بتقدم في المدرسة بتعمق شعوري أنه المدرسة لازم تكون كجهاز تربوي مبني بالأساس على التجارب والتجربة، وكمان على العلاقات الإنسانية، أنه هي هاي مركز العملية التربوية، أنه الناس تلتقي مع بعض، أنه الناس تعيش تجارب جديدة، أو أهم بكتير من نقل المعرفة اللي في حدا فرض أنه هي المعرفة الصحيحة اللي إحنا لازم نتناولها. زائد بتعمق عندي أنه جهاز التربية والتعليم يجب تحريره من السلطة المركزية. السيد إبراهيم أبو الهيجة، مدير جمعية مسار، شكرا لك. أهلا وسهلا فيكي.